السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لي زيكزيرسيس تاع لو كور تاع لي بولينوم. في هاد الفيديو نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 1، وفي لا فيديو الجاي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2، ولا فيديو اللي تابعو ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3. وفي لا فيديو اللي فات راه درت معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون 2، ونبداو على بركة الله. دونك في ليكزيرسيس اشنو عطاونا؟ قالوا لنا سوا A, B et C des réels. A, B et C, 3 réels ou les des réels. Mais on considère les polynômes suivants. Attends, le polynôme S de x est égal à quoi? Est égal à x à la puissance 3 plus 2x carré plus 3x moins 6. Le polynôme t est égal à quoi? X moins 1, le tout facteur de ax carré plus bx plus c. On suppose que les deux polynômes p de x et s de x sont égaux. Donc on a la définition de s de x ou t de x sont égaux. Parmi les définitions il y a t de x est égal à s de x pour tout x appartient à R. مزيان. دونك نبداو بلا بروميير كيسيون. لا بروميير كيسيون شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا كالكولي تي دو زيرو بوي اون ديدوير لا فالور دو سي. دونك نبداو بديك لا بروميير كيسيون. قالوا لنا كالكولي تي دو زيرو. دونك اون ا تي دو زيرو. مزيان. دونك غنمشي لهنايا فيما لقيت اكس. هنا شنو درنا بلاصه اكس؟ درنا له زيرو هنايا. دونك فيما لقيت اكس غادي نرومبلاسيها بزيرو. دوك عطينا زيرو موان زان، هادشي كامل فوا ا فوا زيرو او كاري بلوس بي فوا زيرو بلوس سي. مزيان. دوك هنا غتعطينا زيرو موان زان هي موان زان، هنا غتعطينا زيرو زيرو، من اخر عطينا سي، من اخر موان زان في سي اللي هي موان سي. مزيان. قالوا لنا اون ديدوير لا فالور دو سي. Donc on a la deuxième partie de la question, il y a la division de la valeur de C. Donc on a les polynômes S et T sont égaux. Donc on a T de X égale S de X pour tout X appartient à R. من اخر عوض اكس باش ما عجبك، عوض اكس باي غير عجبك ديما غتلقاهم هادو راه سونتيغو. الوغ بويسكو هنا عندي تو دو زيرو، دونك هادو غنمشي لهاد اكس وغنعطيها زيرو. هادي صحيحه كيف ما بغا يكون اكس، دونك اون بارتيكولي غادي تكون صحيحه بوغ اكس ايكالا زيرو. دونك غادي نلقاو بان تي دو زيرو ايكالا اس دو زيرو. الوغ اشنا هي تو دو زيرو؟ راه هي موان سي. مزيان. واشنا هي اس دو زيرو؟ دوك غنمشي هنا فيما لقيت اكس غادي نرومبلاسيها بزيرو. دوك غتعطينا زيرو على بيسونس 3 بلوس 2 فوا زيرو او كاري بلوس 3 فوا زيرو موان 6. الوغ دوك غادي نلقى بان موان سي هنا غتعطينا زيرو زيرو، غتعطينا هنا غتبقى لنا غير موان 6. دونك غتحيد هاد الموان مع هاد الموان، دونك غتبقى لنا دونك سي إيكالا 6. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. في لا دوزيام كيسيون قالوا لنا ديتيرميني لي فالور دي ريال ا اي بي. دونك هنا ديتيرمينينا سي بقى لنا ا و بي. مزيان.
اول حاجه قلنا غادي نمشي لديك لو بولينوم تي، غادي نحاول نديفلوبي هادشي اللي كاين هنا. من اخر هنا عطاونا تي شويه نفاكتوريزا، غنمشيو حنا غنديرو الديفلوبمون. دونك اون تي دو اكس ايكال شنو؟ ايكال اكس موان زان كلشي فوا ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. دونك هنايا غنحاول نديفلوبي. دونك اكس فوا ا اكس كاري هي ا اكس على بيسونس 3، اكس فوا بي اكس هي بلس بي اكس كاري، اكس فوا سي غتعطينا بلس سي اكس. وغنمشي غنديفلوبي دابا بموان زان. دونك موان زان فيها اكس كاري هي موان ا اكس كاري، موان زان فوا بي اكس هي موان بي اكس، وموان زان فوا سي هي موان سي. مزيان. غير هنايا شنو خصك دير؟ بحال هنا عندك مونوم دو دوغري 2، هنا مونوم دو خصك تجمع. دونك هنا المونوم دو هنا المونوم دو دوغري 3 ما كاينش، مع ملي تجمع يبقى بوحدو بلس هنا عندي اكس كاري، اكس كاري غادي نحاول نفاكتوريزي بها. دونك شحال غيبقى هنايا؟ غادي تبقى هنا بي وهنا شحال؟ موا ا. مزيان. هنا عندي المونوم دو دوغري 1 وهنا المونوم دو 2، دونك غتعطينا بلس غادي نحاول نفاكتوريزي باكس غتعطينا اكس موان بي لو تو فاكتور دو اكس، وهنا غادي يبقى لنا موان سي، هذاك هو المونوم كونستونت. الوغ تي دو اكس ايكال on a S de x, le polynôme S, معرفة بحال هكا، هي x à la puissance 3 plus 2x carré plus 3x moins 6. دونك كيفاش غادي نحدد ديك A و B؟ دونك واش كتلاحظوا هنا شنو عطاونا هنايا؟ اون سيبوز كو لي دو بولينوم اس راه سونتيغو. غنمشي نرجع فوقاش كنقول بان جوج تاع لي بولينوم راه سونتيغو. مزيان. شوفوا معايا هنا ليغاليتي تاع دو بولينوم. دونك دو بولينوم سونتيغو فوقاش سي زون لو ميم دوغري. الا كتلاحظوا هنايا هادي راه هادي دوغري 3 الا كان ا ديفيرون دوزوري، وهادي راه هادي دوغري 3. مزيان. دوكا هو الشرط الاولى اللي راه مديري فشنو بقى عاوتاني؟ اي لي كويفيسيون دي مونوم دو ميم دوغري خصهم يكونوا سونتيغو. دابا هادشي غيكون فري في هاد الحاله، علاش؟ لان اس سو تي راه سونتيغو. دونك كوم اشنو عندنا تي راها متساويه مع اس، هاد جوج تاع لي بولينوم راه متساويين. دونك خص يكون عندهم ميم دوغري واشنو اخر، وخص هادوك لي كويفيسيون تاع لي مونوم دو ميم دوغري خصهم تاو هاديك لي كويفيسيون خصهم يكونوا تا هما متساويين. كوم الوغ يلا تبعوا معايا. اشنو هو الكويفيسيون دو دوغري 3 هنايا؟ الكويفيسيون تاع المونوم دو دوغري 3 هو ا. دونك خص يكون كيتساوي مع الكويفيسيون تاع المونوم دو دوغري 3 في لو بولينوم اس. اشنو هو الكويفيسيون هذا تاع المونوم دو دوغري؟ هو 1. دونك ا ايكال 1. مزيان. اشنو هو الكويفيسيون تاع المونوم دو دوغري 2 في البولينوم تي؟ هو بي موا ا. مزيان. خص يكون كيتساوى مع الكويفيسيون تاع المونوم دو دوغري 2 في البولينوم اس اللي هو 2. مزيان. اشنو خص عاوتاني؟ خص الكويفيسيون تاع المونوم دو دوغري 1 يكون كيتساوى مع الكويفيسيون دو دوغري 1 في البولينوم الثانيه. دونك خص تكون سي موان بي ايكالا 3، حيت الكويفيسيون هنا هو سي موان بي والكويفيسيون هو 3، وخص تكون موان سي هذا هو المونوم كونستونت، خص يكون كيساوي المونوم كونستونت. دونك راه هي اشنو بقى لنا شنو لا كيسيون هي خصنا نديتيرمينيو اي بي. سمحوا لي هنايا لا دوزيام كيستيون. دونك شحال غتكون كتساوي هنا بي؟ دونك نقدر هنا نكتب الور شحال غتكون هنا كتساوي بي؟ غتكون كتساوي 2 بلس ا. هاد المو ا غترجع تولي بلس 2 ا، من اخر تولي بي، من اخر شحال تكون هنا تساوي بي. اشنا هي ا؟ هي 1. دونك غتعطينا 2 بلس 1 اللي هي 3. دونك بي ايكالا 3. وهنا غتعطينا سي ايكالا راه فايت درنا سي هي 6. غتمشي هاد المو مع هاد المو غتعطينا سي هي 6. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح.
في لا فيديو الجاي ان شاء الله كما قلت لكم في الاول غادي نخدم معكم ليكزرسيس 2، وفي لا فيديو اللي تابعو غنخدم معكم ليكزرسيس 3. هاد ليكزرسيس 3 راه اكزرسيس مهم شي شويه، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.